هل تريد كلمة سر يسهل تذكرها؟ حسناً، يمكنك بسهولة تغيير كلمة السر الخاصة بك لـ MyOSN. ببساطة، ادخل إلى تطبيق MyOSN، سجل الدخول واختر الحساب، واضغط على تغيير كتابة كلمة السر. الآن ببساطة أدخل كلمة السر الحالية الخاصة بك، ثم أدخل كلمة السر الجديدة التي ترغب في تعيينها. أعد إدخال كلمة السر الجديدة وقم بتأكيدها الآن. يمكنك الآن تسجيل الدخول باستخدام كلمة السر الجديدة.